هنشرح من خلال الفيديو ده مجموعة جديدة من أدوات في السكتش أب، وهي أدوات سوليد تولز. ممكن لما تفتح البرنامج ما تلقاش مجموعة الأدوات دي ظاهرة عندك. طيب نوصل للأدوات دي إزاي؟ هنروح لفيو، هننزل نختار تول بارز، هننزل للأسفل هنلاقي في سوليد تول مكتوب سوليد تولز، هنعمل تشيك نقول له كلوز، هنلاقي مجموعة الأدوات ظهرت بالشكل ده. هنسحبها في الأعلى بهذا الشكل. بعد ما عرفنا ازاي نظهر مجموعة الأدوات بتاعتنا، هنبتدي بعد كده نرسم مستطيل بهذا الشكل ومستطيل آخر بهذا الشكل، وبعد كده نعمل ده بوش وده بوش الأعلى بس يكون أكبر شوية بهذا الشكل. بعد كده هنختار المستطيل ده نقول له كليك يمين ميك جروب، نختار المستطيل ده نقول له كليك يمين ميك جروب، بعد كده موف ونقرب المستطيل الاتنين مستطيل دول لبعض او الكتلتين دول لبعض بهذا الشكل، علشان ده هيبقى المرجع بتاعنا او المثال اللي هنطبق عليه الاوامر اللي هنشرحها النهارده في الفيديو. بعد كده هنختار الشكلين ونقول له موف كنترول كوبي كنترول كوبي كنترول كوبي، هناخد منه اكثر من نسخة بهذه الطريقة. اول خيار وهو اوتر شيل. الخيار ده بيعمل لي اتحاد ما بين الكتل. لو اخترنا الامر واخترنا اول كتلة وبعد كده اخترنا تاني كتلة، هنلاحظ ان حصل دمج ما بين الكتلة الاولانية والكتلة التانية. في الاول كانوا منفصلين، اقدر اختار دي لوحدها ودي لوحدها، لكن بعد ما طبقت عليها الخيار هلاقي ان الكتلتين اصبحوا كتلة واحدة. هنيجي بعد كده هنطبق تاني خيار وهو انترسكت، خيار التقاطع على المثال الاخر. هختار الكتلة الاولانية واختار الامر واختار الكتلة التانية، هلاحظ ان حصل تقاطع ما بين الكتل، جاب لي الاتحاد ما بينهم، يعني ساب لي فرق. ثالث خيار وهو خيار يونيون، تقريبا نفس وظيفة اوتر شيل. لو اخترت الامر بهذه الطريقة اخترت الكتلة دي والكتلة دي، هلاحظ برضو ان عمل لي اتحاد ما بينهم. الخيار اللي بعد كده وهو خيار ساتراكت. ساتراكت بيعمل لي طرح ما بين الكتل. يعني لو اخترت الامر واخترت هذه الكتلة واخترت هذه الكتلة، هلاحظ ان هو طرح لي كتلة من كتلة، طرح لي كتلة من كتلة. هعمل كنترول زد واختار الامر مرة اخرى واختار الكتلة الصغيرة دي وارجع اختار الكبيرة، هلاحظ ان المرة دي فرغ لي الكبيرة الصغيرة من الكبيرة. كنترول زد يعني لما اجي اختار الصغيرة بعد كده اختار الكبيرة، هلاحظ ان الكتلة الصغيرة اتفرغت في الكتلة الكبيرة بهذا الشكل. كنترول زد لو اخترت الكبيرة وبعد كده الصغيرة، هلاحظ ان الكتلة الكبيرة اختفت من الكتلة الصغيرة او اتفرغت من الكتلة الصغيرة. خيار بعد كده خيار تريم. لو اخترت دي ودي، هلاحظ ان حصل قطع من الكتلة الكبيرة في الكتلة الصغيرة بهذه الطريقة. لو اخترت هذه الكتلة وقلت لها موف، هتلاقي ان الكتلة دي اتقصت من دي. الخيار الاخير معانا وهو سبليت. لو اخترت الامر واخترت الكتلة دي واخترت الكتلة دي، هلاحظ ان لو جيت عملت موف للكتلة دي وجيت بعد كده اخترت الكتلة دي وعملت لها موف، هلاحظ ان حصل سبليتات ما بين الكتل، خلى الكتلة دي منفصلة، والتقاطع ما بين الكتلة الأصلية والكتلة دي برضه منفصلة
والكتلة الأساسية الكبيرة برضو منفصلة وفرغ فيها. هو ده كل اللي احنا عايزين نقوله في الفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب يكون مفيد لحضراتكم، يا رب يكون قدم الإضافة. أشكركم، نلتقي في فيديو آخر بإذن الله تعالى.